السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله نخدموا هذا الجيب passe-balle زائد باطا. طريقة الخدمة ديالو راه سهلة وبسيطة. الطريقة اليوم مبدلة على الطرق اللي وريتكم قبل من هادو. نبداو على بركة الله. كنبداو من الباطا ديالنا هي الاولانية، كتكون عندنا على هذا الشكل هذا. ولا بغيتو ندير لكم طريقة الفصالة كتبوها لي في commentaire. كنخيطوا على الحاشية، كنخليو واحد سنتيم ديالنا. بالنسبة لهاد الريوس هادو راه كنقلبوهم انا بالخيط. انا نوريكم الطريقة كيفاش تقلبوهم باش يجيوكم ساهلين ومفينين. كنوصلوا لهنا حتى الحاشية، كنخليو سنتيم ديالنا ولا 7 الميلي، كنهبطوا الابره كما كتشوفوا، كنعليو الصباط، نخشيو الخيط بين الثوب والثوب حتى كنحسو به كيضرب في الابره على هاد الشكل هذا. كنزيدو واحد الغرزه، كندورو الخيط وكندخلوه لداخل على هاد الشكل هذا. كنكملو الخياطة ديالنا، كنجيو للخيط الثاني عاود نفس الطريقة حتى هو، كنخشيوه بين الثوب حتى كيتحك لنا مع الابره على هاد الشكل هذا. كنزيدو واحد الغرزه، كندورو الخيط ديالنا نخشيوه لداخل. الخيط الثالث عاود نفس العملية، كنعليو الصباطه، كنخشيو الخيط بين الثوب كي توصل الابره، كنزيدو واحد الغرزه، كندخلو الخيط لداخل، خيطو الخياطة ديالنا، كنحطو الريوس ديالنا على هاد الشكل. كنقلبو الباطا ديالنا اللي كنجيو نقلبوها كما كتشوفو، كتجر غير الخيط بحال هكا، الراس كيتقلب الراس، كتسول الخيط ديالنا. طريقه ساهله تسهل عليكم بزاف د الحوايج ان شاء الله. الراس الثاني نفس العملية، الراس الثالث نفس العملية. الريوس ديالنا شوفو كيفاش كيجيونا الريوس ديالنا محنطين. دابا كنديرو لها النقشه، نقشه ب5 الميلي. على هاد الشكل هذا. من بعد كنحتاجو لهاد passe-balle هادو، كنحطوهم هكا على الباطا ديالنا، كنخليو تقريبا سنتيم ونص من هنا وسنتيم ونص من هنا. كنعملو واحد ال glaçage، ال glaçage د 5 الميلي. على هاد الشكل هذا. ودابا ندوزو للمرحلة الثانية، نخيطوهم في بياسه. نحطو passe-balle هي التحسينيه من الجهة ديال الثوب كما كتشوفوا على هاد الشكل هذا. بالنسبة للعبار د الجيب ديالنا كنستعمل هاد الكرتونه، كتسهل عليا بزاف د الحوايج كما كتشوفوا. كتجيب لي العبار، كنقف عليها تقريبا على هاد الشكل هذا. كنجيو للجهة الثانية عاوتاني، passe-balle ديالنا الثاني حتى هو نفس العملية. حاولوا نشبروا العبار ديالنا بالكرتونه. ولا بغيتو ندير لكم شي فيديو كيفاش تصايبوا هاد ال gabarit شحال تخدموا به الجيم، كتبوها لي في كومونتيرات نعملو لكم ان شاء الله. كنخيطو الخياطة ديالنا، نشدو العبار ديالنا عاوتاني باش كيجينا الجيب ديالنا متقابل. كنوقفو على الحاشية الكرتونه كما كتشوفوا، le point d'arrêt ديالنا. من بعد كندوزو للكراناج. نكرانيو الجيب ديالنا على هاد الشكل هذا. كنحاولو نوصلو الكرانه حتى الخياطة باش ما تجيناش بليه. الطريقة الاخوان راه ساهله وبسيطة، خاصها شوية ديال التركيز وبنادم يدير بالو معاه. اما الخياطة راه ساهله ساهله وبرزقها، اللهم لك الحمد. يعني واكلين شاربين منا، اللهم لك الحمد. من بعد ما كنكرينيو الجيب ديالنا كنقلبوه على هذا الشكل هذا داخل. كنحادو هاد الريوس ديالنا مزيان باش ما تجينا شي pli ولا يجينا القنت معوج على هاد الشكل هذا. كنقلبو البياسه ديالنا من هنا. الطريقة الاخوة راه ساهله وبسيطة، والخياطه ديما حاول تخدم بياسه والنفسية ديالك مرتاحة، ماشي تخدم مخلوع. كتمشي للجهة الثانية نفس العملية، كتقادد الجيب ديالك مزيان. كتعمل le point d'arrêt. من بعد ما كتعمل le point d'arrêt على هاد الشكل كتعمل له النقشه. الجيب ديالنا كيجينا على هاد الشكل، طريقه ساهله وبسيطة، اللي ما بغاش يتعلم وصافي خلاص. وهذا جهدنا عليكم الاخوان، وما تنساوش j'aime و commentaire والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. الله يسر الامور وهادشي اللي كاين.